السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم بحلقة جديدة نزولا عند رغبة عدد من المشاهدين اللي قالوا بدهم حلقة انه شلون نساوي جبنة الراكوتا. جبنة الراكوتا طيبة كتير، منها بدنا بتساوي منها قشطة، منها انه بتساوي للحشي مثلا للفطاير بجبنة وما الى ذلك، منه لقطايف عصافيري ولا قطايف تبع الجبنة تبع رمضان وما الى ذلك، يعني استعمالاتها متعددة. مثل ام مالك ما عم تقول كمان هي انتبهوا لها، هي انه مشان لازانيا وما لازانيا والاكل الايطالي كمان بصير. شوفوا بقى ما احلاها الشغله، هي فظيعه هي. يلا قولوا بسم الله وصلوا على النبي. شو بدكم قالون حليب، مع قالون الحليب بده يكون مبستر وحده، وثاني شيء بده يكون عادي لاكتوز فري ما بيشتغل، وكامل الدسم. اذا مو كامل الدسم ما بيشتغل معكم، ما بتطلع جبنه كتير. معه بيجي معلقه ونص صغيره ملح الليمون. شايفين شلون؟ هاد هو. هلا شو عم نساوي؟ عم نغلي الحليبات، وقت بيغلوا ملح ليمون بنحطه وبنشوف شو بصير. هلا لازم يفرط الحليب ويفصل، بصير مية صفراء. شايفين شلون فصل؟ هاي الجبنة ليك فصلت، شايفينها؟ ليك شلون فصلت؟ وزريتوا المية ما كتير يعني صفراء، يعني ما فصلت منيح الجبنة، حطوا لها شوية حمض ليمون تاني. هلا بينت معنا، شايف شلون فصلت المي منيح؟ هلا بنصفيها. شايفين شلون كسمة؟ اللهم صل على النبي. هاي المي الصفراء اللي هون طالعة هلا هون بدها تنزل بهاي الواعة، مثل ما بدكم خليها تبرد، بعدين رجعوها على القالون هاد حطوه بالبراد. امتى ما بدكم تستخدموه، لا مثل ما قلت لكم للخبز، مشان نعمل خبز، مشان تطبخوا فيه رز او برغل، مشان اذا بدكم نساوي فيه مثل ما قلت لكم لحمه مشويه ما الى كذلك، نعوها بهاي الميه مشان اللحمه تصير طريه. اعطوها شويه وقت لحتى تصفي من المي، لا تكبسوها، خلوها مرتاحه مثل ما هي. عم ينزل الميه هون، شايفين هذيك شلون المي عم تنزل؟ شايفين شلون؟ بس لتنشف وتصفي ناخذ منها ونحطها بمطرقيه. شايفين شلون صارت؟ تاخذ عاد. هلا هي بنحط لها حبة بركة قد ما بدكم حطوا طيبة، وسمسم قد ما بدكم حطوا، معلقة صغيرة ملح. هلا بنخلطها، وإذا غطا بيكون حط البراد، امتى ما بدكم تاكلوها. خبزة لحالها هيك، يعني شو ما بدكم تساوي فيها بصير، مثل ما بدكم تخلوها عادية كمان بصير، مشان طبخ والنفخ والحلويات والفطاير وما إلى ذلك. هلا بخبز ارطغرل هلا بندوق منها. شوفوا الخبز قد ما احلاه. هذا خبز تازة هلا سويناه، حطيناتهم شوية جبنة، وبسم الله الرحمن الرحيم، وصلوا على النبي ويا اله الا الله. وهي كمان عنب، شايف هذا العنب ما احلاه؟ بسم الله، ويا سلام ويا سلام. في بياخذ لعل، ان شاء الله جربوا ببيتكم يعجبكم، تدعونا ولا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب دعاء. اللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.